لحظة بدنا نشوف لينا. طيب لينا افتحي الباب خليني احكي انا وياكي. شو نفتح؟ افتح؟ ما افتحي له، افتحي، لازم يحكي معها، افتحي. لينا اعملي معروف افتحي الباب. هاي فادي. طيب يلا خلونا نمشي صبايا. سحرة شو خلونا نمشي، بدي نام هون، أنا ما فيني نام بالبيت. خلص هلا بنشوف وين بدنا ننيمك. حضرت لي البيجامة. ولك اتركيهم لحالهم يحكوا، بدك تلزقي عليهم شيء قدامي. خبري. إذا عايزتي شي احكي لي. لينا أنا حمار، بعرف إني غلطت معك، بعتذر منك، بس أنا كثير بحبك. أنا حامل. مركبة 3 كاميرات. مرام شو عم تعملي؟ طلع على الكاميرات، بدك تبهدليني يعني؟ خلص ها؟ في وحدة فوق راسنا دغري. هي زهرة. هي زهرة. ايه أنس، أنا هلأ خلصت. شو خلصتي؟ ما قلتي لي بدك شي 3 ساعات؟ ما صار لك نص ساعة؟ ايه بس اجى لعندها ضيوف وهيك فخلص. ايوه، يعني انت راجعة على الصالون هلا؟ هيك هيك شفتك شفتك. شفتك. رجعت. مرحبا. مساء الخير يا هلا. مرحبا. مساء الخير. مساء الخير. كيفك مرام؟ تمام الحمد لله، كيفكم صبايا؟ طيب أنا رح أمشي. ايه ايه فردية. ايه ايه أنا ماشي معك. إيه. ليكي زهرة، أنا هالبنت مش عجبتني أبداً، بتضلها لازقة عنده ليل نهار كأنها مغرومة فيه، ولك قصف عمره عدوها. تصبحوا على خير. بخير، الله معك. ما تتأخري بكرة، ابتسام عنا مواعيد كثير. ايه okay okay. ايه خدي رشا، افتحي الصالون. هدي. اليوم دورة لرفيقتك تنام بالصالون؟ ايه رح تنام الليلة. ايه خير. رح اطلع غير ثيابي وبعدين بنمشي. ايه يلا بكون سكرت المحل انا. نلتقى هون. ايه؟ يلا. تمام. كان حاسسني قلبي من الصبح قده نهار عكر. روحي نامي انت، حاكيكي.